سلام غزلان، كنتمنى البيسي اللي شديتي يكون زوين ما يعقدش ليك الامر، يكون سهل وخفيف. دونك دابا بغيت نشرح لك كيفاش تحطي في افيتو. سورتو افيتو هو اللي بغيت نركز عليه انا بزاف اكثر من ايموليست. دونك اوكي، دونك كتبنا افيتو بويما تيعطيك هاد لاباج. دونك كيكون هاد لاباج دلاكي هاكا دايره. بيان سور هاد الميساج تبقاش تسوقي ليه هدا، تابع ليا ما تسوقيش ليه. دونك اوكي، عطانا هاد لاباج. دونك خصنا نتكونيكتو في لا بوتيك ديالنا. دونك باش نتكونيكتو كنجيو هنا عند سو كونيكتي، كيعطيك هاد دو اوبسيون. دونك واش غتكونيكتي سور مون كونت بيرسونيل ولا سور ما بوتيك. حنا بيان سور بينا لا بوتيك، ماشي كونت بيرسونيل. دونك غادي يكون ديجا عاطيك انا الميل و مود باس، غادي ديريهم، غادي دير سو كونيكت. اوكي، دونك عطاك دابا لا بوتيك، دخلنا لا بوتيك ديالنا. دونك تلاحظي انه هنا فين نديبوزيو لانونس، هنا هادي سميت لابوتيك دخلتي عليها، كيعطيك دي زوبسيون. تعطيك هنايا شي معلومات بحال امتى بدينا، امتى غنسالي ولا شي حاجه بحال هكا. هنا السول تاع لي بوين. المهم امتى غادي تسالي لينا لابوتيك وامتى غادي تساوي لينا هاد لي بوين. وهاد لي بوين ديسبريسيون تيعطيو لينا اللي غادي نشرح لك واحد شويه شنو هو الدور ديال هاد لي بوين. تيعطوك هنا لي زانونس و ستاتيستيك وشي معلومات كيفاش تبدل سميت لابوتيك وداكشي، ما عندناش. دونك حنا خصك تعرف اول حاجه خصك تعرفي وانه لابوتيك عندك حق تحطي 50 انونس. 50 انونس، الا حاولتي تحطي اكثر من 50 تيطلبوا منك 8 ديال لي بوين من هادو. دونك تيطلبوا منك 8 ديال النقاط من اصل 1451. اوكي، دونك حنا ما بغيناش نضيعوا لي بوين، حيت هاد لي بوين عندهم فائده اخرى اهم، اللي هو حيت عاطي لينا واحد لي زوبسيون، هو كيفاش لانونس تبقى تطلع هي الاولى. فهمتي؟ تبقى تبان ديما هي الاولى. دونك تيكونوا تيطلبوا منك واحد 300 ديال لي بوين. حنا بغينا نستعملوهم باش نبقاو نجيبوا الكليان، نبقاو نحطوا لي زانونس يبقاو يطلعوا هما الاولين. ما بغيناش نضيعوا لي زانونس باش نحط انونس اكثر من 50 انونس، اذا فهمتي. اوكي، دونك كيما قلت لك خصنا نحطو 50 انونس. دابا نفترضوا عندي 50 مخيط صدور بي، حيت سبريميت واحد لانونس ودخلت واحد، يعني راه اوتوماتيك غادي تولي 50 واحد شويه. هي اللي تولات 50 اكتيفات. دونك صافي، هي اللي حطيت واحد لابارتمون في مارينا. دونك دابا بغيت نسبريمي واحد لانونس باش تولي 49، باش نعاود نحط لانونس، باش نقدر نحط واحد لانونس جديده. اوكي، دونك اللي بغيتك غزلان انت ديري هو هاد لي زانونس القدام تعاودي تحطيهم. علاش؟ باش غير تفهمي علاش بغيتك دير هاد القضيه. دابا سو افيتو الا دخلنا ليها، افيتو فاهمه. نفترضوا حنا تنقلبوا على شي فيلا. دونك غادي نديرو فيلا، نقلبوا على شي فيلا مثلا، ونقولوا حنا البيجي تاعنا خصني شحال نشوف هنايا، نمشي نشوف لاباج الاولى كاع. نقولوا البيجي تاعنا 11000 درهم. بغيت شي فيلا ب 11000 درهم، نقولوا ما بين 10000 و 11000 هذا وجهي. دونك غادي ندير هاد ريسيرش. اوكي، هنايا غادي يطلعوا ليا الفيلات. ياك الله بغيتك تفهمي واحد القضيه. دونك هنايا سوغ افيتو، باش تفهميني نشرح لك افيتو اون برانسيب. تيعطوني واحد 3 كاتيجوري هنا. واحد الكاتيجوري فيها كلشي، يعني مجموع فيها بارتيكولي بلس بروفيسيونيل. هاد بارتيكولي هو الناس اللي ما دايرينش لا بوتيك، يعني غالبا هي بروبريتير، ولا يقدر يكونوا مصريه ما فيهم يخلصوا الفلوس ومستني يحطوا واحد لانونس وتسبريما من بعد 20 يوم ولا ما عرفتش شحال الوقت يعطوه لهم، وما عندهمش الحق يحطوا اكثر من دو زانونس بنفس النمره. دونك معقد شويه. دونك بارتيكولي تكون بزاف هي مصريه، هي بروبريتير اللي كنديروا ليها حنا بروسبكسيون. دونك كنبقاو نتصلوا بالناس اللي تيحطوا هنايا باش نقلبوا على مانيشي. وهاد بروفيسيونال تيكونوا الناس عندهم الفلوس ديال بوتيك، يعني دي زاجونس ايموبيليير. اوكي، دونك لك انا كليان تنقلب على فيلا، دونك لقيت وحده بواحد 10000 درهم، لقيت هذه ب 10000 درهم، لقيت هذا ب 10000 درهم، وهذه ديالتنا لقيت هذه ثاني ب 10000 درهم. دونك خصك تفهمي انه الكليان غادي يتصل غالبا بهاد الاولين، ما غاديش يبقى يهبط لتحت. شوفي شحال ما تحط.
واخا دابا بون حيت انا جيت 10000 11000 درهم، هو راه ما غاديش يدير هكا، غادي يدير 11000 درهم. حيت لقى شي فيلا ب 8000 درهم ما غاديش يتصل بمولاها ولا بالاجونس. دونك نديرو نديرو 5000، ماشي كاع 5000. جهدي هي 11000 درهم، هذا المينيموم وهذا الماكسيموم. جهدي 11000 درهم، ما نقدرش نزيد على 11000 درهم. نديرو ريشيرش. اوكي دونك عطاني 20 انونس، باقي الصفحه الاولى. او ماي جاد بنشرح لك. لا لا لا، انا اللي هما اللي جالوا لي باقي هكا. اوكي غادي نعاود قاعدين ناكtualiزي لا باج، غادي نعاود باش تفهمي. اسمح لي غادي نطول هاد الفيديو ولكن باش تفهمي. اوكي غادي نعاود ندير راسي تنقلب على شي فيلا. انا كليان تنقلب على فيلا، قلت لهم البيجي تاعي الماكس هو 15000 درهم. دونك باش تفهمي الفكره، انا كليان كنقلب على شي فيلا عندي جهدي ديال 15000 درهم. الا لقيت شي حاجه قلا مرحبا. اوكي دونك هنا تيبان لك بزاف 374 انونس. اوكي كاينين لي باج هادي. دوك الكليان غادي يبقى يشوف بزاف هاد الاولين. واحد الفيلا ب 15000 درهم بالبيسين بغيتها. تا هادي زوينه، تا هادي زوينه، غادي يتصل بهادو. الاشكاليه اللي غادي نطيحو فيها هو انه الا حطيت انا واحد لانونس مثلا هادي 3 جوغ، غادي تولي في هاد الصفحه، صفحه 6 صفحه 11 صفحه 10. كليان ما غاديش يبقى يقلب الصفحه الثانيه 3 4. صعيب سورتو الا تيلقى بزاف هذوك لي برودوات زوينين في الاول، ما كايناش غادي يعاود يتصل بك. اوكي دونك حنا خصنا نعاودو لونسي الفيلا باش يبقاو يطلعوا ديما في الصفحه الاولى، يبقاو ديما يبانوا الاولى باش يتصل بينا هاد الكليان. دونك غادي تفهموا واحد القضيه هنايا، غادي يبان لك هاد اللعيبه الصفراء وهاد اللعيبه الزرقاء وهاد اللعيبه هادي وهادي ما فيها والو، شنو هو الفرق؟ اوكي دونك هاد العلامه الصفراء كتعني انه هاد لانونس كاينه في لا بوتيك، دونك ماشي بارتيكولي، بروفيسيونيل، هذا هو المعنى تاعو. وهذا المعنى تاعو انه غادي يبقى يطلع في كل 24 ساعه، يبقى يطلع الاول. يعني انا الا جيت حطيت لا فيلا غادي تطلع هي الاولى، عاد هادي عاد هادي عاد هادي، ولكن غادي دوز 24 ساعه غادي اوتوماتيكومون بلا ما يدير والو مولاها، حيت حط لي بون غادي تطلع الثاني هي الاولى. فهمتي؟ يعني الا بغيت اني تاعتي تطلع هي الاولى، خصني ثاني نعاود يا نحط لي بوين بحالو، يا عاود ثاني نسوبريميها ونعاود نونسي باش تبان هي الاولى. فهمتي البلان؟ اوكي دونك غادي حنا نحطو هاد القضيه تاع لي بوين في كيلكو برودوي، وداكشي الاخر غادي نديرو انا وياك مانيوال. يعني غادي نبقاو نسوبريميو ونعاودو نونسيو باش تبقى تطلع اوتوماتيك في الاول. دونك ما عرفتش زربت عليك ولا لا. دونك كيما قلت لك انا كليان كنقلب على فيلا، مشيت لافيتو كتبت فيلا جهدي 15000 درهم، ما سوقش انا في الكارتي، خصني انا غير شي حاجه زوينه. دونك تنلقى بزاف الصفحات، كنبقى نشوف هاد لي زانونس، غادي نبقى نتصل الى عجبتني الفيلا غادي نتصل مولاها، نبقى نشوف حتى غالبا شي 4 تاع لي زانونس 5 غادي يتصل بهم وغادي يحبس. فهمتي؟ حتى يشوفهم. دونك انا خصني يكون لي زانونس تاعي من الصفحه الاولى، المهم الصفحه الاولى الثانيه باش يكون عندي فرصه كبيره يتصل بي هاد الكليان. دونك كيما قلت لك باش ندير هكا خصني يا نحط لي بوين يا ندير شي حاجه مانيوال يدوي. اوكي باش ندير يدوي خصني نسوبريمي ونعاود نحطو. الا سوبريميتو وعاود حطيت دابا انا فيلا غادي تبان هنايا، سورتو الا كنقيم 15000 درهم دابا غادي تطلع هي الاولى هنايا، عاد هادي الثانيه، عاد هادي الثالثه، عاد هادي الرابعه. فاش غادي دوز 24 ساعه هادي غادي تطلع الاولى، هادي الثانيه، عاد ديالتي، حيت هادو دايرين هاد اللعبه ديال يطلع اوتوماتيك. حتى هادي غادي تسبقني، حتى هادي غتسبقني، شحال من برودوي غادي يسبقني. فهمتي؟ دونك كل نهار خصنا نبقى نخدم، وغادي يطلعوا حتى لي برودوي ديالنا اللي حطينا عليهم اللي درنا بحالهم ودرنا هاد اللعبه. ياك اوكي دونك غادي نرجع هاد القضيه. كاينه هادي حتى هي زايده، دونك هادي كيزاد عليها واحد باش تاتيري العين. دونك هادي كتبان بحال الهميزه. فهمتي؟ باش دير هادي تتبان بحال حتى هي لي بوين، كتحطي عليها لي بوين. دونك هاد مول هاد لاجونس اللي هي واقيلا دايره كاع بحال ديالتنا، بلاتي راه عندنا حتى حنا هاد البرودوي باش نضرب واحد الطليله. بلاتي نشوف وشافرين لينا كاع التصاور، تصاور جاينا وحط عليها لي بوين، والله العظيم، وحطها بواحد الثمن. باش تسمح لي نشوف ولا خليت دابا. لا لا بتشوف دابا هاد لابوتي شافرين لينا التصاور. يلا ورقتها هكا هو هاكيني تا هادي شافرين لينا، هكا هو كاع هادشي شافرين لينا. التصاور جاولي كاملهم هادو الا هادي. بون ما علينا اسمح لي ماشي والله العظيم. ترقى ريال استيت
مهم. شكون هاد السيد اللي غادي يكون شافر لينا لي برودوي؟ دابا نشوف، دابا نشوف. أمم. دونك بقى لي حاجه وحده دابا ملي دار ليها القضيه، بقات لي حاجه وحده نديرها اللي هي غادي نزيد اللوغو تاعنا باش ميبقاش يشبرو التصاور. الحرام، ما عليناش. اوكي دونك هو عمرني هاد صاحبنا علاش شبر هاد التصاور. المهم خلينا نكمل معاك الخدمه دابا. دونك قلت لك غادي نسوبريمي لي برودوي وغادي نعاودو نلونسيوها. واخا دونك دابا فهمتي الفكره. نمشيو نرجعو لا فيتو. دونك هنايا فاش غنرجع تاني خصني نسوبريمي لي زانونس القدام، راه كل انونس يبان لك من تحت تيتا. غادي نمشي للصفحه 3 حيت ديما تيكونوا هما الاخرين. غادي نجي هنا وغادي نسوبريمي مثلا هادي، ولا نسوبريمي هادي، تندير لها سوبريمي، ولا غادي ندير نضغط على هادشي غير فوز انونس، ولكن اكونديسيون خصني نمشي للصفحه بالضبط اللي غادي نسوبريمي ونضغط على هادي. تيقول لي اختار واش من برودوي، كنضغط على هادي كندير. ولكن قبل ما نسوبريمي سمح لي غايزلا، قبل ما نسوبريمي باش نعاود نلونسيها خصنا نعرف شنو هو هاد لانونس. دونك غادي نضغط عليها، غادي ندير ليها بلوس، غادي نشوف اش من ريفيرونس 50 80. غادي نجي هنا غادي ندير كولي، غادي ندير هذا. غادي كاع عرفتي شنو، غادي كاع نخلي هاد لاباج هكا وغادي نمشي لهنايا وغادي نجي لهنا. غادي نعاود نديبوزي لانونس قبل ما نسوبريمي هادي. غادي نعاود نحط النيشان. دونك غادي نمشي لهنايا، هذا ابارتمون. دونك الا دخلتي عليه غادي تعرفي انه ابارتمون. دونك غادي تجي تختي على هنايا تلفت كاع. المهم ابارتمون هذا بور لوكاسيون. غادي نجي هنا غادي ندير شي من المدينه اللي هي مراكش. هي شي سيكتور هذا غادي تجي تشوفي هنا كلشي بعينيك. كاين في غوت دو فاس. دونك غادي نجي هنا غادي ندير غوت دو فاس. هنايا غادي نعاود لا غوت دو فاس مراكش، ندير افيشي، غادي ندير كونتينيي. دونك ما تنساش ما خصكش تغلطي في هادي وفي هادي باش ما تيتبدلش. دونك ابارتمون لوكاسيون باغ موا ماشي فاكونس، باغ موا. غنجي هنايا غادي نشوف شحال من بيت فيها. دونك اون برانسيب فيها دو شامبر دو سال دو بان. دونك راكي عارفه كيفاش نجبدو مع دو شامبر دو سال دو بان. دونك دو شامبر دو سال دو بان. غادي نجي هنا ندير 150. هاهي هنايا ابيتابل 150 تيغان 100. غادي ندير صالون، غادي ندير اشنو فيه هي مبلي هو دوبلكس. دونك فيه باركين، فيه تيراس، فيه سيكوريتي، فيه كوزين ايكيبي، فيه كونسيرج. دونك ويقدر كاع كليما نزيدو كليما ماشي مشكل. غنمشي للتيتر، ردي بالك التيتر حيت ماشي بحال ايمو ليست. التيتر تيكون صغير هنايا. دونك غادي نحاول نكتب غير كلمات مهمه. دونك لي مو كلي دوبلكس، مبلي. أه نديرو اش نديرو في الدوبلكس مبلي. اش غادي ندير؟ تيراس، بيسين. واخا غادي ندير لا، غادي ندير بيسين. فوالا تيراس الكلمات وصافي. دونك او لا عرفتي شنو، نسيت كاع القضيه. اجي هنايا ضغطي على الكلمه ديجا درتها. اوكي دونك غادي تجي كاع تاخد هاد العنوان القديم وديري بحالو كاع وديرني. درت ليه كوبيي وجيت انا درت كول حيت كيما قلت لك راه هادي بغيت نعاودها باش يطلع الاول. غادي نجي هنايا غادي ندير كوبي لهاد اللي ندير ليه بليس. غندير هادشي كوبي باغي يتكوبي. دونك غادي ندير هكا اوف كوبي. هنا البخي قلنا شحال؟ ماشي 8000 درهم. خصنا نتصاورو. اوكي دونك باش
سوري. دونك خصني نتيليشارجي التصاور، نسيت ما تيليشارجيتهم. دونك ديري بحال كيما العاده التصويره برينسيبال، وما تنسيش عندي الحق في 8 ديال التصاور، 8 ديال التصاور. دونك غادي نتيليشارجي هاد التصويره حيت برينسيبال. نجي هنايا غادي ندير اوكي، غادي ندير هكا. غادي نختار شي صالون يعجبني، شي صالون يكون زوين. هذا زوين، معرفت علاش ولكن زوين. غادي نجي هنايا، غادي نختار هادي تيبان واحد الاتساع فانا 3. غادي نختار لي شومبر، غنمشي نقلب على لي شومبر. غادي نختار حيت فيها تيبان فيها التيراس 4. غادي نزيد شي بيت اخر، ندير هذا 5. غادي ندير هذا ولا ندير هذه، واخا الفراش فيها هي تيبان ليا 6. غادي نزيد اش غنزيد اش غنزيد اش غنزيد غنزيد هادي حيت تيبان الجاردان، انا فيها جاردان بريفاتيف. وغادي نزيد هادي نتا هي براسها حيت تيبان لك انه دوبلكس. صافي غنجي هنا غادي نسيليكسيوني التصاور. غادي نختار التصويره الاولى برينسيبال، سمحيلي غنمشي للدوسي اللي فيه التصاور، فين حتى التصاور حتى دوك هكا ندير. غادي نختار التصويره برينسيبال هي الاولى حيت صعيب نجرتها. عاد غادي نعاود نسيليكسيوني ديك 7 اخرين. دونك ردي البال، غادي نسيليكسيوني هنا هاد 4 ها 6 وندير كنترول الت باش ندخل على هاد 7. دونك ما تنساش التصويره برينسيبال هي الاولى ويكون ضغط على الفوتو برينسيبال. جي هنا ديري كونتينيي. هنا تيطلبوا منك النمره تيكون ديجا فيكس، دونك يخلي النمره هبطي لتحت. هادي ردي البال. دونك هنا طلبوا مني 8 بوان. علاش؟ حيتاش وصلت 50 انونس وزدت واحد لانونس. دونك دابا يلا غنجي هنايا وغادي نسوبريمي هادي. دونك هادي صحاب بوحده وهادي صحاب بوحده. دونك داير دو باج تاع افيتو، هادي فيها 50 انونس وهادي بقيت انا نحط. دونك غادي نجي هنايا غادي نضغط على هاد اللعبه ولا غادي ندير هاد جيري فوز انونس كيما قلت لك في الاول. غادي نختار هاد البرودوي وغادي ندير سوبريمي. غادي يجيو فاش ضغطتي عليها تيطلبوا منك اش من سبب، ديري اي سبب. دونك اختاري اي سبب غادي ديري سوبريمي. دونك صافي فواغ ميزانونس. غادي نشوف واش غادي تسوبريما. هاو تسوبريما 49. دوكو هنايا نقدر نحط بلا ما يحيدوا لي بوان. باش نتاكد غادي نبدل النمره عقلي ديما الاخر 8 ما عندك تنسى وتغلط. ديري مثلا 85 غادي يبان لك تحيات هادي. اجي هنا ورديها تاني حيدي 5 وردي ديك 8 غادي يبان لك دابا رجع لشي عادي. دونك اجي هنايا ضغطي على ديري ديبوزي صافي. دونك دابا سيري ديري ميزانونس. هنايا باقي 49 حيتاش غادي يبغيو يشوفوا هاد لو برودوي. دونك في الموديراسيون غادي يطلع. هي دابا مازال ما داير الموديراسيون ولكن غادي تكون. دونك بلاتي نشوف هاد القضيه باش نتاكد منها. نرجع للقضيه باش نمشي هكا باش نضغط على هادي. بون كنتمنى تكوني فهمتي الفكره. دونك دابا وقع شي مشكل ما عرفت علاش ما خصها تطلع هنايا، ما عرفت علاش ما طلعش. غادي نشوف ياك ما عندهم هما مشكل في السيستم. مي الفكره هي هادي. كنتمنى نكون ما طولتش الفيديو حيتاش دخلت داك البلان اللي طرا دابا في السيد اللي شفط لي النص خربقني والله الا خربقني. غادي نشوف دابا واش فهمتي مزيان ولا ما فهمتيش. عاودي سوليني ولا غنعاود نشرح لك في شي فيديو اخر. دونك بسلامه.